إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي المشاهدين والمشاهدات. مرحبا بكم في درس جديد، وكذلك غادي نعتبروه تمرين لواحد الدرس بديناه لو بروميير لوسون دو تخوازيام اني دو كوليج. باردون. إذا اللي جداد مرحبا بكم، مرحبا وسهلا. إذا ما تنسوش الاشتراك وللقناة الاعجاب والبارطاج مع الاخوان ديالكم باش انهم كذلك يستافدوا. حنا دائما قناه دروس وتمارين، يعني الدور ديالها هو انكم تفهموا الدروس باكملها. اذا اليوم قدما مرحبا بكم كذلك. بالنسبه dans la vidéo, nous avons étudié comment rédiger une lettre de demande d'autorisation. في هذه الفيديو غادي ندرسوا واحد كيفية، يعني ou bien comment écrire une lettre ou bien la lettre de demande d'autorisation. هنا comment يعني كيف أكتب رسالة طلب الإذن. يعني كيف، هذا العنوان بدينا نفهمو comment rédiger la lettre هي une lettre، يعني الرسالة. Comment rédiger une lettre de demande d'autorisation. هذا اللي كاين هنا، راه بحال هذا كيتعطى، راه هذا أغلبية ديال الامتحانات كيتعطى فيه هذا الدورة الأولى. الرسالة يعني كيقولوا لك دير rédiger une lettre de demande d'autorisation مثلا un chef ou bien au directeur de collège ou bien يعني واحد الشخص اللي ترسل باش تطلب واحد الحاجة، تطلب إذن من واحد الشخص. يعني كيفية كتابة طلب، كيفية كتابة رسالة طلب الإذن. إذا هنا في هذا الحال فالناس اللي كاينين في المجموعة ديال الواتساب وداكشي عطيناهم يعني هذا السوجي. هو بطبيعة الحال هذا نعتبروه درس، وغادي نعتبروه يعني نعتبروه تمرين، يعني اكزرسيس ديال لا ليتر كونفونسيونيل. اللي ما شافش لا ليتر كونفونسيونيل راه هذا هو داك علاش الدرس الاول لا ليتر كونفونسيونيل هو الدرس الاول، يمشي يشوفو باش يشوف. راه مهم جدا باش انا ندوزو لهذا. راه غير شوف لا ليتر كونفونسيونيل عاد شوف هذا باش انك غادي تفهم مزيان لا ليتر كونفونسيونيل. حط عليها هو البروميير لوسون ديال ثالثه اعدادي، سواء احرار ديال متمدرسين. اذا كاين واحد هذا السوجي، يعني نص الموضوع السوجي هو نص الموضوع. نقراوه بداية إلى عطاوكم نص الموضوع، خصكم تقراوه وتفهموه وتحللوه يعني نشرحوه. Vous demandez l'autorisation au directeur de collège d'utiliser une bibliothèque de collège pour lancer votre projet. هنا هذا الموضوع واحد علامة استفهام. اش قالوا لينا؟ اش بغاو؟ مزيان. Vous demandez l'autorisation. هنا vous demandez يعني vous demandez l'autorisation، يعني تطلبون، يعني هذا تطلبون l'autorisation. إذن، هذا إذن يعني إذن أو بيان ترخيص. إذن أو بيان ترخيص بحال أو ديريكتور. إذا شوف غادي نسطرو على الكلمات اللي مهمة. demander l'autorisation هذا مهم جدا، غادي نستعملوه في لو كور دو لا ليتر، يعني في لا فورمول دو لا ليتر. يعني كيفاش ملي غادي نمشيو اننا حنا نكتبو لا ليتر لا بدا نستعملو هادو. اذا فو دوموندي لوتوريزاسيون او ديريكتور دو كوليج، وهذا هو هذا غادي نستعملو او ديريكتور دو كوليج دوتيليزي بيبليوتيك. هذا راه مهم، هذا مهم. اش قلنا؟ يعني فو دوموندي لوتوريزاسيون يعني تطلبون الإذن من ماذا؟ من مدير المؤسسة، يعني الإعدادية، المدير الإعدادية دوتيليزي بيبليوتيك دو كوليج. شنو هو دوتيليزي؟ استخدام الاستعمال أو بيان استغلال المكتبة ديال المؤسسة، يعني ديال الإعدادية. بور ماذا؟ بور لونسي فوتر بروجي. راه كلشي هذا مهم، هادشي كلشي غادي نستعملوه في الفورمول ديال لا ليتر. يعني
خصكم إلا عطاوكم الله يجزيكم بخير، إلا عطاوكم لا لتر أو بيان لو سوجي عفوا باردون لو سوجي قال لكم أسيدي طلبوا الإذن ولا شي حاجة ردوا بالكم، راه كيكون فيها النقط ديال البرودكسيون كيختارها 6 ديال النقط اللي كاينه ربما فو دوموندي لوتوريزاسيون، يعني 6 النقط ما تمشيش ليك غير في على والو والو. Attention. Il faut demander l'autorisation au directeur de collège d'utiliser le bibliothèque de collège pour lancer votre projet. هنا شغالو يعني طلبوا من الإذن من السيد المدير ديال الإعدادية باش أنكم تستخدموا ماذا؟ تستخدموا لا بيبليوتيك، يعني البيبليوتيك هي مكتبة بطبيعة الحال، هي مكتبة de collège pour ماذا؟ pour lancer votre projet. شنو هو lancer votre projet؟ يعني إغناء بحث الماء. عرفتوا شنو هو إغناء بحث الماء؟ يعني باش ننميو باش نزيدو فيه المعلومات. إغناء بحث الماء. مزيان صافي فهمتو دابا هاد السوجي، راه خصكم تفهمو راه السوجي هو إلا فهمتي السوجي راه هو كيعطى 50% ديال الجواب. إلا غير فهمتي السوجي وكيبقى لك 50% ديال الكتبة. هاديك الكتبة عاوتاني اش كيبقى؟ يعني عندك 25% ديال كيفاش حطيتي هذيك الرسالة، التمويل ديال الرسالة، كيبقى لك 25% ديال انك اش غادي تكتب. يعني ردوا بالكم كومون ريديجي اون لتر دو دوموند دوتوريزاسيون، كيفاش غادي يعني ندير واحد الرسالة باش انا ندير الإيميل. شوف هنا جبت لكم واحد الطريقة انكم تحفظوا غير هاد الشيء صافي، تحفظوا غير هاد الشيء فين ما عطاوكم دوموند دوتوريزاسيون كتبوا هاد الشيء فقط، كتبوا هاد الشيء اللي غنعطيكم دابا. بالنسبة للتيتر كونفونسيونيل اللي ما شافش التيتر كونفونسيونيل اللي مشى يشوف الله يجيكم بخير، والله يجيكم بخير، يمشي يشوفها نوريكم باش تفهموا. إذا بالنسبة للتيتر كونفونسيونيل شفنا كيفاش الفورمول ديال التيتر كونفونسيونيل هي هادي. التيتر كونفونسيونيل هي هادي. اشنا هي التيتر كونفونسيونيل؟ هي ماذا؟ لا لتر كونفونسيونيل هي ماذا؟ هي est une lettre de parentia, est une lettre entre personne et administration. هي العربية هي رسالة بين الشخص والإدارة. هي رسالة بين الشخص والإدارة باش أنني نثبت لكم أن هذه أنا نثبت لكم أن هذا اللي اللي غادي نديرو دابا هي كونفونسيونيل. هنا غادي نبداو يعني شفنا كيفاش كنوضعوها. شنو هو الاكسبيديتور هنا؟ اكسبيديتور شنو هو الاكسبيديتور؟ هادي دابا راه كاين دابا شوف في السوجي راه كاين الاكسبيديتور، كاين في السوجي تو لي سوجي كيكون فيه يعني كيكون الاكسبيديتور كيكون لو ديستيناتير وكيكون لوبجي ديال هذيك الرسالة. على ردوا معايا دابا شوف هنا غادي نحددو اكسبيديتور. سمحوا لي غادي نفتح هاد الشيء، غادي نحددو اكسبيديتور. هنا اشنا هو؟ غادي نحددو ديستيناتير. غادي نبدو لوبجي.
نحددو الوجه مزيان. اكسبيديتور هنا شنو هو؟ اكسبيديتور هذاك المرسل شوف من البدايه فو دوموندي لوتوريزاسيون. يعني شنو هو يعني المرسل هذا يعني هو المرسل هذا الى اكسبيديتور هو المرسل ثم ديستيناتور عفوا ديستيناتير هو المرسل اليه او بيان المتلقي ثم لوبجي هو موضوع ديال الرسالة. مزيان. اولا شنو هو الاكسبيديتور؟ فو يعني ماذا؟ حنا فو هنا مثلا الا كنت فو يعني الا كنت انكم في المجموعه ديالكم انا غادي نقول حنا انا وياكم، ولكن الا قلت لكم فو يعني نتوما يعني شنو هو الاكسبيديتور هنا؟ فو نتوما يعني فو. مثلا غادي نقول لي زيليف ديال القسم ديالكم لي زيليف دو طون كلاس او بيان تي كلاس. مزيان. فو يعني نقول مثلا لي زيليف فو يعني نتوما دو لي زيليف دو طون كلاس او بيان لي زيليف دو تي كلاس المجموع. المرسل اليه يعني ديستيناتير. اشنو هو ديستيناتير؟ هو هذا لمن غادي نصيفطو الضمون، لمن غادي نطلبو الاذن من هذا المدير ديال المستشفى ديريكتور. مزيان. هذا فوق نتوما دابا ارسلتو واحد الرساله واحد الطلب للسيد المدير، رسلت واحد الرساله للسيد المدير علاش؟ هنا كنطرحو السؤال. Pourquoi vous envoyez un message à le directeur pour avoir كاين هنا demander l'autorisation. واش كتفهموا ولا لا؟ علاش انكم ارسلتم رساله الى السيد المدير ديال الاعداديه؟ علاش؟ باش انكم تطلبوا الاذن. demande l'autorisation. فوالا اوجي demande l'autorisation يعني طلب الإذن. مزيان. ولا طلب الترخيص. دابا نكون فهمتو هذا الموضوع. راه الموضوع كلشي راه الموضوع كلشي راه فيه الجواب ديالو. غير خصك تفهم الموضوع غادي كلشي غادي تفهمو. اذا طلب الاذن مزيان. طلب الاذن طلب لوتوريزاسيون. بوركوا يعني علاش انا كطلب فيه هذا الاذن؟ يعني كيكون فيه بوركوا يعني فيه بو لونسي. فوالا يعني الا قلت لكم بوركوا يعني ولا علاش عربيه علاش صيفطوا طلب الاذن للمدير، يعني طلب الاذن باش انكم يعني دوموند دوتوريزاسيون مثلا دوتيليزي البيبليوتيك. فهمتوا؟ ولكن في الموضوع لوجي دائما نديرو دوموند دوتوريزاسيون فقط طالما قبل. اذا اللي كتب مثلا دوموند، شوف نقول لكم واحد الخطا كديروا، كتجيبوا هذه الزيد، هاد الزيد كتجيبوها كتحطوها هي فوق جي طرابي اللي هي فوق جي كديروا هكا. هادشي خطا حيتاش هاد السوشي طلبكم نتوما ماشي غادي تطلبوه. كيفاش هاد الزيد راه ديالكم؟ يعني هادشي مسحوب، هادشي ما تخليوه يكون فيه الاخير دوموند لوتوريزاسيون فقط. صافي فهمنا؟ اوكي مزيان. اذا هاد البركه دابا واقيلا فهمتوها غادي ننتقلوا واحد الحاجه اخرى. يعني فوق باك ما فهمتيش فوق ياك لونسي فوتر بروجي. علاش صيفطوا هاد الطلب ديال الاذن؟ باش اننا صيفطوا هاد الطلب ديال الاذن باش انكم تستعملوا مثلا في المكتبه باش اننا اغناء محتنا او لونسي فوتر بروجي. اذا هادشي دابا انكم غتفهموا. الا حللتوه بهاد الطريقه دائما راه
غادي يجيكم هادشي مصيب. ولكن الا تبعتو معنا، تبعو معنا القناه ديالنا، تبعو معنا، راه حنا كنعطيكم بعض النصائح يعني يا او دونك الذهبيه مزيان. اوكي مزيان. مزيان. اللي ما شافش هادي يمشي يشوف طريقه كونفونسيونيل. اذا هاد البركه حلناها، فهمتوا؟ غادي نمشيو كيفاش غادي نكتبوها. يلا رجعوا ليا لهنا، هاد السبوره دابا فهمتوا ياك؟ رجعوا ليا لهنا يلا. اذا ما تنساش الاشتراك كذلك. شوف غادي راه الناس، بعض الناس كيسولوني علاش ما كيطيحوش ليا لي فيديو ديالك ملي انا مثلا درت لابوني ما كيطيحوش ليا، حيتاش كيكون واحد الجرس هكا ياك، هكا ياك، كيكون واحد الجرس تما كيكون 3. هذاك خصكم تضغطوا على هذاك اللي ضغطوا على الجرس ياك، وغادي يبين لكم 3، واحد هنا وواحد هنا وواحد هنا. خصكم هذاك اللي فوق اللي عنده هاد الاقواس جانبيه ضغطوا عليه. صافي اوكي، باش انكم دائما تضمنوا الفيديوهات اللي كندوح انا يكونوا عندكم الاشعار مزيان. دابا كومون بدا لا فورم، لا فورم لا فورم. شنو هو لا فورم؟ هي الطريقه ديال الكتابه. شوف هادشي دابا غادي نقول لكم ببساطه. شوف دائما اللي ما شافش هذه يمشي يشوف الفورماسيون اللي شرحت فيها لا فورم ديالها. شوف في البدايه الفوق دائما كنوضعوا اليو في نظر. شنو هو اليو؟ هو المكان بطبيعه الحال، هو المكان. ثم لا دات هي التاريخ. مثلا ممكن انا ندير تيزنيت مثلا يعني 27. انا كنشرح لكم غير بالعربي. 27 مثلا 27 شهر 9 مثلا 2018 مثلا. هنا مثلا ندير مثلا اكادير ولا تيزنيت. فهمتوا؟ هذا الشرط. اذا ثم نوم اكسبريمون كيقول هنا هو اكسبيديتور في اليسر ديالك. هذه دابا كنعتبروها الورقه في اليسر ديالك، اليسر مزيان. اش يكون فيها؟ يكون فيها اكسبيديتور. شنو هو اكسبيديتور؟ ها هو المرسل اكسبيديتور. في هاد البلاصه، في هاد السوجي، شنو هو الاكسبيديتور؟ ممكن تقول انت، ممكن تقول نتوما، يمكن تقول انا مثلا، مثلا انا واحد الطالب، انا واحد التلميذ، ولا نقول حنا كتلاميذ. يعني ليزي اللي ممكن نديرو هنا ليزي ليف دو 3 اني دو كوليج. طون ادريس راه مؤسسه ولا يعني طون ادريس هي الاسم ديالكم، نوم برينوم. يعني الا بغيتي انت تطلب بوحدك واحد الطلب التوريزاسيون، يعني غادي دير التسميه ديالك الكامله، ياك التسميه ديالك كامله هنا بوحدك. الا كنتو مجموعه غادي دير لي زيليف وبيان لي، يعني بزاف الحوايج. طون ادريس يعني طون ادريس يعني العنوان ديالكم، هي العنوان ديالكم. مزيان. احنا ساليناه. غادي نجيو هنا مونسيور لو ديريكتور دو كوليج. شنو هو مونسيور لو ديريكتور دو كوليج؟ ممكن هنا ما يكونش لو ديريكتور، ممكن يكون الشيف ديال واحد الشركه. تمام. مزيان. مي ردوا على حساب السوجي. المهم انا نعطيكم كيفاش غديروا. اذا مونسيور لو ديريكتور دو كوليج، انما بزاف ديال فيها كل ديريكتور بزاف. يعني هذا ديستيناتير. ديستيناتير هو هادشي اللي كنكتب دابا بالخضر. خصكم ما تكتبوش في الرساله، غتكتبوا هادشي الاحمر. صافي هادشي غادي تحطو بطبيعه الحال. هادشي هذا عقلوا عليه. راه قلت لكم اللي ما شافش هاد الفورماسيون يمشي يشوفها، راه ضروريه. يعني هذا ديستيناتير اللي ما عرفوش هو هذا المرسل اليه. مزيان. حنا جينا دابا لداكشي اللي غادي تحفظو. شوف انتبهوا معايا مزيان، هذا راه مهم جدا. هذا لوجيك دائما كيكون تحت. كنشوف مثلا كنساليو من هاد السطر، يعني مثلا كنديرو نومي برينوم هنا، ياك هنا كان القدام ديالو كنلقاه خاوي.
ولكن تحت هنا كنلقاه عامة، يعني يلا غادي نديرو حنا هنا لو ديستيناتير، يعني غادي نديرو المرشد إليه، تا هما غادي يكون المرشد إليه تحت ديالو السطر اللي تحت ديالو غادي نديرو لوبجي. شنو هو لوبجي؟ الموضوع هو هذا. وريت لكم كيفاش غادي نشوفو كيفاش غنحددو الموضوع في السوجي. يعني الموضوع هو دوموند دوتوريزاسيون. دائما إلا عطاوكم السوجي فيه دوتوريزاسيون دائما ديروا هادشي، حفظوه. هاد العبارة حفظوها. دوموند دوتوريزاسيون، دوموند دوتوريزاسيون أو بيان دوتوريزاسيون، بحال حفظوه. إذا أوبجي كندير دو بوان، دوموند دوتوريزاسيون، هذا راه مهم جدا، راه فيه نقطة، فيه النسبة ديال النقط. مزيان. ثم من بعد كندير هادشي كننزل كنخليو مثلا جوج المربعات، كنبدا جي لونور دو سوليسيتي فوتر اوتوريزاسيون دو. هنا اش قال لك؟ يشرفني ان اطلب ابنك، يشرفني ان اطلب ابنك. اكتبوها، انا ما غاديش نكتبها بحال وانما نتوما اكتبوها. يشرفني ان اطلب ابنك، ولا نكتبوها عندي لكم. ان راه كلشي هادشي كتعرفوه من قبل، غير ديال الفرنسيه راه كيجيكم شويه. مثلا الا بغيتي دير واحد مثلا شي جمعيه بغات دير مثلا شي حفل ولا شي حاجه، يعني راه كتبدا بهاد الصباغه. هادشي كيبقى كنمشيو ديالها الصباغه، كنصبغوه كنجيروه. دابا الا بغيتي تجير شي حد باش يعطيك شي حاجه تزي باش انك تمشي لقدام وتحزر، لا حنا غادي نصبغوه صباغه مزيان. كنصبغوه كنجيروه كنديرو له شويه ديال لاندوي الى اخره. ياك يشرفني ان اطلب ابنك، مثلا ابنك هنا دو. علاش خليت لكم؟ باش علاش انا خليت لكم هذاك دو؟ يعني خليتها لكم باش اننا نكتبوا فيه الجواب. هنا جي لونور دو سوليسيتي فوتر اوتوريزاسيون دو كوا. اوتوريزاسيون علاش؟ اش من الاذن؟ اش من اذن؟ ابنك علاش؟ اش من اذن بغيتي انت دوتيليزي؟ يعني دوتيليزي دوتيليزي يعني هنا كيكون الجواب، كيكون في السوجي. راه هادشي كيكون في السوجي. هادشي اللي غادي تاخدو من السوجي فقط، جوج عبارات غادي تاخدو من السوجي، هي هادي. يعني دوتيليزي بغيتي علاش بغيتي هاد الاذن؟ اش بغيتي؟ اش من الاذن بغيتي؟ يعني إذا utiliser quoi. ولكن هنا تلقى لنا لي فوايل، عرفتو مثلا الساكنين إذا التقى ساكنان احذفوا هذا، ها هو يعني لي فوايل من بعد اللي بغا يعرف شنو هما لي فوايل يرجع له في الفيديو اللي دازو. D'utiliser quoi? Bibliothèque de collège. Bibliothèque de مثلا de collège. Bibliothèque de collège. هذه ما تحفظوهاش، هذه غنسطر عليها ما تحفظوهاش. علاش؟ هذا كيكون في السجل. داكشي اللي غادي تحفظو هو داكشي اللي كتبت بالصفر والزرق. داكشي اللي كتبت بالخضر والزرق والصفر، هاد النص اللي كتبت هادشي كلشي بدون هداكشي اللي كتبت بالاخضر، بدون هاد الغلط خصكم تحفظوه. دوتيليزي بيبليوتيك مزيان. بو علاش اسيدي؟ اش بغيتي هذا؟ راه كاين في السجل. غادي نمشيو نشوفو فين كاين هنا بو. Vous demandez l'autorisation au directeur de collège d'utiliser bibliothèque du collège. ها هو فوق، هاد فوق ها هو
مزيان. هاد دي راه كيكون في السجل. غادي نمشيو نشوفو دي. Vous demandez l'autorisation au directeur de collège D. ها هو. d'utiliser استغلال المكتبة. يعني pour lancer يعني مثلا فوتر يعني البحث ديالكم ياك. وانما الى مثلا كتبتوا هذه الرساله غادي تقولوا نوتر يعني حنا نوتر بروجي نوتر بروجي ياك. صافي هادشي. ومن بعد كدير النقطه كترجع لها. Je reste de votre disposition pour toute information complémentaire. هنا اش قال لك؟ يعني قال لك واظن مثلا هنا قال لك يعني je reste de votre disposition pour toute information complémentaire. هي قال لك واظن مثلا ونظل الى قلت مجموعين يعني تقول مثلا ونظل تحت تصرفكم للحصول على المزيد من المعلومات. مثلا انا كنتسنى انا مثلا الدير ديالكم اللي بغيتوني باش نزيد شي معلومات. يعني الا بغيتي انك بعض المعلومات باش المعلومات الطلبه شويه اش كيبغي داكشي واش ما كيبغيش شي ورق اخرى. واش فهمتوا دابا؟ يعني واظل تحت تصرفكم للحصول على المزيد من المعلومات. هذه هذا غادي تحفظوها. ثم في الاخير ياك هنا كدير بحال شويه ديال عاوتاني كنرجعو للسباقه. ولكن هنا ما ننساش الله يجزيكم بخير ما ننساش هنا راه نسيت فيها واحد الحاجه. هنا تحت من لوبجي خصكم ديروا واحد هاد العباره تحت هنا مونسيور. هادي ضروريه نكتبها بالصفر حتى هي باش نكتبوها. مونسيور le directeur هنا ديروها هنا ياك تحت من لوبجي. من بعد ترجعوا للسطر عاد ديروا جيرون ياك مونسيور لو ديريكتور. غادي تصبغها فورمول فورمول دو كونجي مزيان. جي لونور نشرحها لكم وصلنا. j'attends votre réponse positive يعني انتظروا جوابكم الإيجابي. يعني يكون مثلا نعم accepté. Monsieur يعني j'attends votre réponse positive monsieur. s'il vous plaît هنا عاوتاني درتي واحد فورمول s'il vous plaît مثلا monsieur acceptez ou bien s'il vous plaît acceptez ma demande. ثم في التحت كيكون سي سيجاتور. هادشي دابا غنقول لكم اللي غادي تحفظوا غادي تستعملوه مزيان. ديما استعملوه هادشي خصكم تحفظوا لو ليو الى دات خصكم تعرفوا كيفاش كنديروا. ثم اكسبيديتور كيفاش كنديروه. ولكن هاد اكسبيديتور ما كيكونش ما كنكتبوش هاد مثلا لو ليو الى دات لا كنديروا المكان كنديروا لا دات حتى الاكسبيديتور ما كيكونش هو هاد الاكسبيديتور هاد الكتابه ما كتكونش في لا ليتر وانما كيكون السميه ديال الاكسبيديتور ولا باش ديالو. كذلك الديستيناتير نفس الحال كيكون النوم ديالو. ثم من بعد يليه لوبجي ودوموند دوتوريزاسيون. دائما هادشي ديروه عندكم دوموند دوتوريزاسيون ديروا هاد دوموند دوتوريزاسيون صافي مزيان. ثم من بعد كننزلو كنديرو مونسيور لو ديريكتور. ثم من بعد هادشي اللي غادي تحفظو دابا. جي لونور دو سوليسيتي فوتر autorisation d'utiliser شوف j'ai l'honneur de solliciter votre autorisation دي هنا دي. هادشي ما تحفظوش هادشي غير تطبيق على هذا. هادشي دابا ما تحفظوش هادشي تطبيق على هادشي غير تطبيقات طبقناه ياك. ثم كنشوفوا اش بغيتو علاش هذاك اذن لمن يعني هنا دابا ديال هنا كتستعمل الكتابه ولكن شي جوغ ما عرفت. شوف مثلا طلب مثلا الدخول ولا الخروج ولا بور هاد بور ديال خصكم تحفظوه. هاد لونسي نوت بروجي لا حيتاش طبقنا في هاد السوجي صافي مزيان.
ثم هذه je reste de votre disposition pour toute information complémentaire. هذا غتحفظو حتى هو. J'attends votre réponse positive monsieur. هذا غتحفظو حتى هو. S'il vous plaît acceptez ma demande. هذا غتحفظو حتى هو. ثم السينياتور ديالك تحت هنا. صافي. هذا الشيء اللي غتحفظو فقط. هذا الشيء الله يجزيكم بخير. الله يجزيكم بخير. حنا غادي نشوفو داكشي اللي غادي تحفظو. هو هذا. فين وينك؟ هذا الشيء هذا الشرط اللي درت لكم بالعربي نتوما في الدفتر ديالكم ولا في الورقه، خصوصا الاخر خصكم ديروا في الدفتر باش انكم تدونوا فيه مزيان. هذا الشيء دابا اللي غادي تحفظوا كلشي، هذا الشيء غتحفظوا غير هذا مونسيو اللي ديرتوه جيبوه لهنا، نجيبوه حنا نيت باش ما تلفوش مزيان. اذا قلنا لوبجي هو مزيان باش متلفوش من البيلا، قلنا بالخطا لوبجي دوموند ولكن تحت من هذا الشيء غير عند السبوره شويه. ثم هنا كنديرو مونسيو لو ديريكتور وبيان لو شاف وبيان اوكي. ثم من بعد كنزلو لهذا الشيء. حفظوا هذا الشيء، كتبوه وحفظوه وطبقوه. يلا الا فهمتوا الله يجزيكم بخير. اللي ما فهمش يقولوا في الكومونتير، اللي يفهم يقولوا في الكومونتير. وحنا كاتب شي المزيد ديال المعلومات ديروه كومنتار رحنا كنتظروا. اذا ما تنساوش الاشتراك في القناه ليصلكم كل جديد. اذا اخبار التعليم اللغه الفرنسيه غادي نبداو ان شاء الله هذا الاسبوع. شكرا، تبعوا معنا.